عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ امين. ايوا صحة على خير، كنتمنى تكونوا بخير. عندي 20 دجاجه ديال الدجاج ديال البسطيله. انا غادي نوريكم الطريقة ديال 20 دجاجه شحال تتهز، وتبعوا معايا شحال تتهز من البصله، وشحال تهز ديال البيض، وشحال تتهز ديال العطريه. انا غنوريكم الطريقة الصحيحة. بسم الله. جوج حفنات ديال البزار، جوج حفنات ديال البزار. خرقوم مطحون، 3 الحفنات. هاد الخرقوم 3 الحفنات. سكين زبيب ها هو 3 الحفنات. البزار 2 حفنات، سكين 3 الحفنات. هكا كديروا بيديكم بحال هكا، 3 هادو 3 الحفنات ديال سكينجبير، و3 الحفنات ديال الخرقوم مطحون، وجوج ديال البزار. الملحة على حسب الذوق، 2 حفنات كبار باش تجيكم بنينه. قرفه، وركزوا واحد شوية باش يجيكم هادشي زويون. هذه القرفه، قرفه 2 حفنات، ما غاديش نديرو 3، 2. الضويمات، الناس اللي كينتقدوني على الخرقوم ديال الكاغيط بزاف، تيقولوا لي الخرقوم ديال الكاغيط راه ما مضر بالصحة. انا ما درتوش، انا درت باكية ديال الضويمات ديال الزعفران الحر. فين هي هادي؟ انا درت هادي. هاتو باكية، تقدروا تقلعوا ما تكثروش، تقدروا تكثروا. الزهر كنديروه دابا، ما كنديروهش في اللوز، كنديروه الصاشيه بالزهر في اللوز، حنا كنديروه دابا في نص قرعه، نص قرعه بحال هادي كبيرة هادي. مسكه حره. وحدة ونص، وحدة ونص. السمن البنات، السمن هانتوما القياس كيبان لكم ها هو هذا السمن. شنو اخر؟ صافي غادي ندير ليها الماء حتى هنا، وغادي ندير منها تغلى، غادي نزيد ليها الزيت. منها تغلى غادي نزيد ليها الزيت. طيب ما نكثروش الماء باش يجينا الدجاج بنين، ماشي داك الفيضانات ديال الماء تا الفوق، ها حد هنا. صافي منها تغلى غنزيد الماء، صافي نزيد الزيت. هانتوما شوفوا هاد القياس ديال الماء اللي درت، هانتوما قد الدجاج قد الماء، ما نكثروش الماء من الفوق باش يجيكم بنين. دابا مني غلات انا غندير الزيت. بابا غادي ندير الزيت، هانتوما القياس ديال الزيت تقريبا درت شي طرو ديال الزيت. والبيض القياس، ونعطيكم القياس ديال البصله. البصله كل كما قلت لكم عندي 20 دجاجه، كل كل دجاجه كنديروا فيها 1.25 كيلو ديال البصله، 1.25 كيلو ديال البصله. عندك جوج دجاجات غدير 2.5 كيلو. كل جوج دجاجات كنديروا فيهم 2.5 كيلو ديال البصله، وكل دجاجه كنديروا فيها 4 البيضات. كل دجاجه كنديروا فيها يا عفوا كما قلت لكم البنات، كل ما مطلوق ولا لا، كما قلت لكم البنات كل دجاجه فيها 6 البيضات، كل دجاجه فيها 6 البيضات. انا قلت لكم كل وتيدير الاستطاعة ديالو، كاين اللي كيدير 4 البيضات، كاين اللي كيدير 6 البيضات. حنا في الخدمة كنديروا 6 البيضات في الدجاجة، كل دجاجه كتاخذ 6 البيضات. درنا جوج دجاجات 12 بيضة. دابا انا عندي 20 دجاجه، غادي ندير 25 كيلو ديال البصله في 20 دجاجه، 25 كيلو ديال البصله. والبيض غادي ندير 4 البلاطويات فيهم 120 بيضة، 120 بيضة في 20 دجاجه، 120 بيضة تعطي 6 البيضات في الدجاجة. كما قلت لكم تبعوا هاد الطريقة وغادي تنجح معاكم. انا دابا ها البصله انا كنقيها، وغادي ان شاء الله ملي عاد ندير العقدة غنوريكم العقدة كيفاش كتجي، كيفاش خاصها تكون. وعاد غندير ملي غنطيب الدجاج وغنحيدو، غادي نصفي ديك المريقه وغادي ندير البصله، نخلي ديك المريقه حتى تختار تبقى غير شوية، ونرمي عليها البصله، نصفيها ونرمي عليها البصله، وغنخلي البصله تطيب. مني غطيب البصله تبقى تعقاد، غادي نرمي فيها الربيع مقطع، واحد الكمية كبيرة، واحد القبطه ديال الربيع مقطع حتى تقرب توقف البصله، وغادي نخليها ثاني طيب. من بعد ما طلع ديك الزيت ديالها غادي نزيد الكوزه وغادي نزيد السكر. عقلو غادي نزيد نحك في الكوزه وندير السكر، زلافه ديال السكر في 20 دجاجه، وحتى نبغي نرمي السكر وندير الكوزه، وغادي نشارك معكم ان شاء الله ومن غير من البصله. ايوا المشاهدين ها هو دابا طاب، دابا انا غادي نحيدو. ها هي الدجاج ها هو طاب، واخا يتفردت معاكم ولا شي حاجة حيت هادي البسطيله. نحطوه في الكسكاس بالشكل هذا. دابا غادي نستمر، غادي نكمل معاكم. هو دابا ملي طاب غنكمل معاكم، نحيدو باش يبرد ونفرتوه. هانتوما دابا هو طاب، دابا غادي نخليه يبرد وغادي نفرتوه، نديروه في الصواني ونفرتوه. هانتوما البنات ها هي قلت لكم راني رميت البصله، البصله راني رميتها، صفيت ديك المريقه ودرت البصله، وهانتوما هي كيفاش دايرة دابا. وانا غنوريكم مني غادي ان شاء الله تعقاد. هادي راه 25 كيلو ديال البصله قرطتها، هانتوما دابا هي غتبقى طيب، وانا قرطت ليها الربيع ديالها. بلاتي شنو غادي نرمي الربيع باش تبقى ديك النكهة ديال الربيع. من صالحتهم والحمد لله والشكر لله كيفاش استوات هي هذيك. دابا ملي غادي نسالي غادي نوريكم كيفاش ولات ان شاء الله. هانتوما العقدة هانتوما كيفاش جات، غادي ما تشوفوش حيت الضو بحال هكا خصها تولي بحال هاد الشكل. هانتوما البنات بحال هاد الشكل شفتوا. دابا الا حيدتي يديا غادي تشد شديك الزلزال تبان معاها. تبارك الله. ما خصنيش نحيد يديا حيت غتشد. هذه هي العقدة ديال دابا. من بعد ما ولات هكا دابا انا نمشي نهرس البيض كما قلت لكم 120 بيضة في 20 ديال الدجاج، 20 ديال الدجاج، وهنا 25 كيلو ديال البصله. دابا نعطفي عليها غنمشي نهرس البيض وعاد نجي نشعل عليها ونزيد البيض. صافي مزيان هكا هكا مزيان. هانتوما البنات من بعد درت تقريبا درت السكر، ما عنديش السنيده، درت تقريبا، سمحوا لي بعدا غنقاطعها، 4 ديال عرفتي. خمسة ديال السكر، يعني ديال الزلافه، فهمتوا؟ والكوزه ها تحكوا ماشي النص، ماشي هذا. المهم يكون ميزانكم خير. كوزه صغيرة ولا نص كوزه؟ عرفتي مسكينه ديو معها قسما بالله العظيم كتبشات اليوم وحق الله ما خلاتنيش نصورها. عرفتي راه طاحت وتقلبات على الكاميرا قسما بالله العظيم. جاب الله مسكينه اول مرة. وري رجلك، وري رجلك، والله ما بغات حشمات. عرفتي رجليها مسكينه كلها مشات لها. وري من الفوق، غير من الفوق، غير من الفوق، وباقي مطلي. ها انتم المشاهدين، انا البيض 4 البلاطويات انا درتهم هنا ودوزت عليهم الطراب هكا حرحرتهم. ها انتم كما كتشوفوا. دابا انا غادي نخويهم دابا على طنجره. هزي لي يا بنتي، هزي. ها انتم المشاهدين، خوي خوي، نتوما كتخويو نتوما كتحركوا. شحال بيضة هنا؟ هنا 120 بيضة، 4 البلاطويات نيشان. شتي دابا غادي نبدا نحرك حتى تعقد، وغادي نوريكم ان شاء الله. غتبعوا الطريقة، ما تحيدوش يديكم على التحرك ديوكا وجيبوا. هيا غتعقد دابا، غادي تعقد وتولي غزاله، ونوريكم كيفاش خاصها تنشف. وغادا ديروها في الكسكاس تبات تسقطر، عاد الغد لي تخلطوها مع الحشوه ديال الدجاج ان شاء الله. ها انتم هاهي باقا واحد البيضة صحيحه هنايا صافي. انا نستمر دابا حتى نرجع معاكم. ها انتم البنات، ها هي دابا ملي وجدات، ها انتم كيفاش تشوفوا، ها انتم كتولي على هذا الشكل هذا. دابا غادي نديروها في هاد الكسكاس هذا هكا، وغادي نسقطر، وغتولي ان شاء الله غدا غتولي غزاله دايرة، وغادي نخلطوا بها ان شاء الله البسطيله. هذه هي العقدة، هذه هي العقدة صافي. دابا ها هي واجدة، غنطفي عليها باش تبان لكم. دابا البخار تيخليش. دابا هي كتخصها تاخذ وقت كتسقطر، الا كان شي دمعه كتهبط. حنا مني كتهبط ديك الدميعه كناخذوا ديك الزويته هي اللي كنديروها في البسطيله ديك الدميعه. هانتوما دابا انا غادي نديرها هنا، غنديرها في الكساكس، غنفرقها في الكساكس باش تسقطر مزيان. نديرها بجوج كساكس، انا نديرها ونوريكم. ها انتم البنات، انا فرقتها على جوج ودرت ليها بحال هاد الطريقة هادي باش تسقطر مزيان ديك الدميعه ديالها. فرقتها على جوج كساكس. ها انتم هادي درت ليها الطريقة هكا. ها انتم كيفاش تتجي، خاصها تنشف بحال هكا من تكونوا كتصايبوا، خاصها تكون ناشفة بحال هكا، تكون بحال هكا، فهمتي؟ ها انتم بحال هكا، بحال هاد الطريقة هادي. غندير لها بحال هكايا باش ديك الدميعه تقطر الصباح ان شاء الله حتى تسقطر. دابا هي سخونة تسقطر، كنت درناها بكري مع جوايه ديك الجوج وبدا تسقطر حتى العشية، صافي كنخدموا بها. درناها حتى الليل، راح بينا الليل تنخليوها ثاني حتى الصباح، وعاد تنخلطوها مع الحشوه ديال الدجاج. ها انتم شفتوا كي جات. ها انتم بحال هكا خاصها تكون. هاي تبعوا الطريقة ديال هاد البسطيله هادي اللي درت وغتنجح معاكم. ريحه الكوزه وريحه السمن وريحه القرفه غزاله ما شاء الله فيها. ها انتم هاد الطنيجره اللي خويتها.